السلام عليكم حبايب ملعوبه بودكاست. اهلا بكم معايا تاني والاسبوع الثامن من البريمير ليج. يلا نشوف الماتشات المهمه اللي معانا ونشوف الفرق بيننا وبين المغرب. يلا بينا. قبل ما نتكلم على اي مباريات حابب اقول لكم ان موضوع المغرب والمنتخبات بتاعتها والنجاحات اللي بيعملوها ماهيش وليده الصدفه. الناس شغاله بقالها اكتر من 8 سنين على مشروع لونج تيرم، والاهم من كل ده ان مفيش مكان للمحسوبيه. ودايما للاسف الناس المسؤولين عن الرياضه عندنا دايما بيبصوا لحته اهل الثقه والاصدقاء وبيسيبوا اهل الكفاءه على جنب. عامه الكابتن اسامه نبيه ما ضحكش علينا، هي دي امكانياته، هي دي شخصيته، وكل الناس في اتحاد الكوره وفي الوسط الرياضي عارفين شخصيته كويس جدا. ومع ذلك مسك مسؤوليه المنتخب بتاع ال20 سنه، وللاسف كلنا شفنا المهزله اللي حصلت. اوعى تشحن ب5 جنيه وتقول رايك، مفيش الكلام ده. مبروك لمنتخب المغرب ومبروك لكل مجتهد ولكل مجتهد نصيب، ويا ريت ناخد الروشتة بتاعتهم اللي بدأوها ونعمل زيها. عامة ده مش موضوعنا، يلا بينا نشوف. المباراة الأولى هتكون تشيلسي اللي راح يلاعب نوتنغهام فورست في مباراة مهمة جدا جدا بالنسبة للاثنين مدربين. إنزو ماريسكا قدر إن هو يكسب ليفربول واتطرد على حساب الاحتفال الفظيع اللي عمله بعد هدف استيفاو في الدقائق الأخيرة. اللقاء ده شهد تألق كبير جدا جدا لإنزو فرنانديز في نص الملعب، في عدم وجود بالمر نجم الكبير ساحر الفريق اللي بيتبني عليه كل هجمات تشيلسي. قدر إنزو فرنانديز ان هو يشيل الفريق خاصة قدام فريق كبير زي ليفربول. احنا عارفين طبعا ان ليفربول ما فيش كلين شيت بسهولة ودايما عندهم مشاكل دفاعية واحنا عارفينها، لكن تشيلسي محدش يقدر ينكر انه عمل مباراه ممتازه فعلا، وإنزو ماريسكا كان يستحق الفوز ده من قبل الدقيقه 90 ومن قبل الدقيقه 85. هو كان الافضل، تشيلسي البلوز كانوا احسن خاصه في الستانفورد بريدج. المباراه دي يعني هم رايحين يفترسوا نوتنغهام فورست، ويمكن تبقى مباراه الاقاله. وزي ما احنا اتفقنا قبل كده وقلنا غلط جدا انك تدخل العلاقات الشخصيه في الشغل، وده شفناه في الدوري الانجليزي واتكلمنا على الحته دي لما اقالوا نونو سانتو. الفريق مع نونو سانتو كان شيء مختلف، الشجر مع نونو سانتو كان مثمر ومليان فواكه وحاجات جميله. حاليا احنا شايفين ما بيكسبش خالص مع بوستيتوغلو والوضع سيء جدا. وتخيل بعد ما عينوه بيفكروا يقولوه تاني، وهو ده التخبط اللي ما بنحبش نشوفه في الرياضه عامه. نوتنغهام فورست عندهم يعني بعض الغيابات المؤثره جدا جدا. اولا دوغلاس لويس واولا اينا، الاثنين دول مهمين جدا، واعتقد وجود زينشينكو يمكن هو اللي يكون موجود في ناحيه الشمال، ويلعب نيكو ويليامز الاكس ليفربول على ناحيه اليمين. بالنسبه لنقاط الضعف كتيره جدا جدا في نوتنغهام فورست يقدر تشيلسي ببساطه ان هو يستغلها. بيدرو نيتو والسرعه هيكون مهم جدا لو هيلعب ناحيه زينشينكو زي ما احنا عارفين، يعني عارفينه لعيب افريج ومعرفش ازاي دخل اسوار الاميريتس ستاديوم. والناحيه الثانيه يعني حتى ويليامز يعني بعض الاخطاء الشائعه اللي بيعملها اي باك رايت، هو لعيب برضو في المعقول. اولا اينا طبعا غيابه مهم جدا. في نص الملعب هيكون تشيلسي للغلبه من وجهه نظري في وجود حتى مالو جوستو لما لعب في المكان ده كان ممتاز، وريس جيمس واحد منهم. يعني الاثنين بيلعبوا على الاطراف والاثنين بيلعبوا في نص الملعب واجادوا الاثنين. وفي الجوهره السمراء كايسيدو اللي صمم انه يروح تشيلسي حبا في البلوز ورفض عروض كبيره جدا خاصه كانت من الجانرز. عامه المباراه دي من ناحيه تشيلسي هي افضل، رغم انه بيلعب بره ارضه، لكن مازال الشكل التكتيكي افضل بكتير والنشوه او حاله الفريق افضل بكتير. جواو بيدرو مرشح انه يجيب اهداف في المباراه دي. نقاط الضعف في الدفاع زي ما اتفقنا كبيره وكتيره، وسيلز يعني اللي كان الناس بتتكلم هو افضل حارس وانا كنتش متفق مع الكلام ده، وادينا شفنا بنفسنا لما الدفاعات وقعت اخطاء سيلز اللي بدأت تحصل والناس شافتها. بشكل عام الأربعة في تشيلسي اللي ورا زي ما اتفقنا، باديا شيل وتشالوبا وكوكوريا في ناحية الشمال. في قلب الملعب اتفقنا عليهم خلاص، وقدامهم إنسو فرنانديز. وفي ناحية الهجوم جواو بيدرو، والناحية التانية هنشوف نجومية استيفاو. هل يستمر استيفاو في الأداء الجميل؟ أعتقد إن هو المرة دي يستحق الدقائق الكاملة بالنسبة لإنسو ماريسكا، والفوز يعتبر بالنسبة لي 70% مضمون بالنسبة لتشيلسي.
تشيلسي الا لو في اي صحوه من بوستوغلو اللي احيانا بتحصل، لكن مازال بوستوغلو دفاعيا زي ما احنا عارفين مشاكله كانت كبيره جدا مع توتنهام. ويلا نشوف الماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده في السبت الممتاز مباراة مهمة جدا على أرض الاتحاد بالنسبة لجوارديولا بعد ما عادت الانتصارات والشكل الجميل وعودة مرموش وآية نوري، الاثنين نجوم العرب اللي احنا بنحب نشوفهم وبيأدوا أداء ممتاز الاثنين مع السيتي. رجعوا للتمرينات، لكن استبعد ان هم يبتدوا المباراة. هنشوف البيب جوارديولا بنفس تشكيلته، محدش ضامن، لكن انا اتوقع كده. الناس لسه راجعه من اصابات طويله، آية نوري وعمر مرموش. هنشوف في المباراه دي الاثنين ممكن يخشوا السكور شيت، لكن ما اعتقدش يبتدي بيهم من الناحيه المنطقيه اللي المفروض اي مدرب يعملها. بالنسبه لايفرتون، ديفيد مويس قادر ان هو يبين شخصيته كالعاده ويحط بصمته على دفاعات اي فريق بيمسكه. تاركوفسكي النجم اللي بيجدد عقده مع ايفرتون، والفرقه شكلها كويس وقادره انها تأدي كويس حتى في الهجوم. فبالشكل ده بيتو ويندوي بيعتمد عليهم كتير. بيفتقد ديفيد مويس لجاك جريليش في المباراه ديت، بالنسبه له خبر سيء جدا عدم وجود النجم اللي بيعتمد عليه اللي بيعمل اسيستات في كل الماتشات اللي بيلعب فيها. عامة ديفيد مويس هيعتمد كتير جدا على التكتل الدفاعي وانه يقفل الفراغات خاصة قدام المين ماشين العملاق هالاند، واللي فرحنا كلنا بالمكسب الجميل اللي عمله على الكيان. طبعا هالاند من النجوم الجميلة صاحبة القلب الطيب والمزاج الرايق لما بيوصل له كرات كتيرة كويسة زي ما احنا عارفين واتكلمنا في الموضوع ده قبل كده. موضوع هبوط مستواه بيبقى نسبي جدا، لكن لما بتجيله كرة امكانياته البدنية والعقلية ثقته كبيرة جدا في نفسه بتتيح له ان هو يحرز اي هدف من اي كرة بتجيله. عامة الماتش صعب جدا على ديفيد مويس. ومن ناحية جوارديولا يعني أكي ممكن يكون موجود مكان آية نوري أو جوارديول حسب ما هيحاول يلعب. مازال النجم الأوزبكي يعني ما اعتقدش برضه يقدر يعتمد عليه، هو مصاب اللي كان ظبط الناحية اليمين اللي كان فيها مشاكل. فبالتالي ممكن نشوف أورايلي في نص الملعب. طبعا هيفتقد لرودري اللي عودته إصابة في الركبة، والاستعجال على عودته كانت شيء ملوش أي لازمة. كان في نيكو جونزاليس بيقدم بشكل كويس جدا، وكان برضه في النجم الهولندي تجاري في نص الملعب اللي مؤدي أداء رائع وعنده التنوع الجميل اللي بيحتاجه جوارديولا. يقدر يلعب 6 ويقدر يلعب 8 ويقدر يكمل ويحرز أهداف. بالنسبة للأطراف، فيل فودن بيأدي مستويات ممتازة. برناردو سيلفا هو بيحبه كده هيحطه، فبالشكل ده يبقى مفيش غير النجم دوكو انه يكون موجود ناحية الشمال. عامة الماتش يعني انا اعتقد في وجود تكتل الدفاع قدام ايفرتون هيكون للفرجة. ايفرتون بيقدر ان هو يعمل الكور الطويلة، عنده مايكلوينكو وتاركوفسكي وجارنر والناس دي كلها بتلعب دفاع بشكل كويس جدا. قدام هيكون في بيتو زي ما اتفقنا. بيتو بيقدر ان هو يستغل الكرات، وندوي لعيب كبير، الكرة رايحة جاية، المين ماشين مرشح ان هو يحرز اهداف لكن بصعوبة في وجود تاركوفسكي. وما ننساش بيكفورد الحارس العملاق. الماتش ده صعب التوقع، لكن اعتقد ان هو مايل شوية ناحية السيتي. ويلا نشوف الماتش اللي بعده في اخر السبت الممتاز. الجانرز هيعملوا ايه قدام فولهام؟ يلا بينا. وفي سهرة يوم السبت إن شاء الله سبت الممتاز الساعة 7:30 هيلتقي فولهام على أرضه مع الجانرز. أرتيتا اللي لازم يثبت إن هو مش فيل وقاعد على الشجرة ولا أي حاجة زي ما أنا توقعت في الأسبوع اللي فات إن هو يعتلي قمة الدوري. محتاج إن هو يثبت أقدامه ويفوز على فولهام. على فكرة اللي مش واخد باله، فولهام هو من الديربيات الصعبة جدا على أرتيتا. دايما أرتيتا بيفقد نقاط خاصة بره أرضه قدام فولهام كانوا السبب من وجهة نظري قبل كده في ضياع الدوري. مرة من أرتيتا لما ما قدرش ان هو يهزمهم، خسر منهم وتعادل في الماتش الثاني، وبالتالي يعني انت 4 نقاط وكان فرق نقطة واحدة بس بينه وبين السيتي، وده يعني كان شيء غير مقبول تماما بالنسبة لأرتيتا. ولو شفنا الإمكانيات اللي موجودة دلوقتي أحسن بكتير مع ماركو سيلفا، استقرار وبداية إن هو اللعيبة فاهمة جدا اللي هو عايزه، وفي تناغم جميل جدا بين كل اللعيبة اللي موجودة في الأبيض. فولهام على أرضه مرشح إن هو يغتت على أرتيتا، لكن أرتيتا عنده الإمكانيات
وكمان عودة النجم كاي هافرتز اللي بيحبوا المتحرك للتمرينات، ما اعتقدش ان هو يبتدي بيه طبعا، لكن وجوده في التمرينات وخروج نجم الهجوم بتاعه جوي كريش اللي لسه ما شفناش منه كل اللي المفروض يعمله، يعني الاحلام والامالي اللي مبنيه عليه كبيره جدا، هيكون فاضي خلاص. منتخب السويد خرج من كاس العالم وهيكون متفرغ ذهنيا للجانرز، ودي حاجه تعتبر من الحاجات يعني اللي بيحبها المدير الفني، وان هو يخرج من بعض البطولات الصغيره زي ما كان بيحب كلوب ان هو يخرج من بطولات الكاس. لكن عامه الماتش ده بالنسبه لارتيتا لو حط في نص الملعب موضوع ميرينو وتألقه الفظيع مع اسبانيا و6 اهداف في 4 مباريات بس مع المنتخب لاروخا، يعني بالنسبه للاسباني هو محتاج دقائق اكتر وانه يكون موجود، لكن هو كده كده موجود في الصوره. اعتقد ان هو يبتدي المباراه دي مش في مصلحه الجانرز، لازم يكون سوبي ميندي وجنبه رايس، الاثنين اللي بيقدروا ان هم يعملوا التكتل اللي موجود والكثافه في نص الملعب اللي تقدر انها تقفل على مفاتيح فولهام، خاصه ان هم بيتحركوا من نص الملعب بوجود ايوبي اللي بيعمل الفارق دايما بطريقته الهادي الراسي، وفي نفس الوقت السرعات اللي موجوده على الاطراف سواء روبرتسون او تيتي. يعني بالنسبه لفولهام عنده الادوات ان هو يضايق الجانرز برضه لسه مازال جابي مارتينيلي تروسارد مره ايسي ناحيه الشمال دايما فيها حد جديد، وده اللي ارتيتا مش عاجبه، لان ارتيتا بيحب ثبات التشكيل. اوديجارد واستعجال برضه استعجل عليه جامد ارتيتا ولعبه في وقت يعني سريع جدا وماتشين ورا بعض، وانا حذرت ان هو ممكن يصاب والصاب فعلا وهيقعد شهر نوفمبر كله مش موجود. خساره كبيره تعتبر رغم وجود ايسي، لكن مازال اوديجارد وابتكاراته والتحركات بتاعته الجميله، وجود الاثنين في الملعب كان مفيد جدا بالنسبه لهجوم الجانرز. انا اعتقد ان ايسي هيقدر يقوم بشكل كويس بالادوار بتاعته، لكن احيانا لما يكون في تكتل كبير هيحتاج الجانرز طبعا لمجهودات النجم النرويجي قريبا. بالنسبه لساكا هيكون موجود طبعا، وفي ثنائيه منتظره بينه وبين روبنسون لعيب كبير. اعتقد ان ساكا ممكن برضو بطريقته ان هو يفوز بالثنائيات، لكن هيعاني قدام روبنسون. الاثنين لعيبه كبار اقوياء صراع، فاحنا هنشوف مين هيقدر يتغلب على مين. الجانرز عنده الدفاعات بتاعته الكويسه، تيمبر بيأدي اداء ممتاز، كالافيوري مازال موجود، وفي الاثنين اللي في قلب الملعب ماجالايش وساليبا، يعني الاثنين بيأدوا مستويات هايله، وطبعا رايا الرايق الحارس الانيق. وبكده يعني الجانرز مرشح، الا لو برضه فكر ارتيتا في الكور الثابته وقدر ماركو سيلفا ان هو يوقف مفاتيح اللعب، ويفكر ارتيتا في الكرات العاليه وينزل ميرينو ما يلعبش على الارض، وده طبعا هيكون في مصلحه ماركو سيلفا في وجود بيسي واندرسن، الاثنين بيجيدوا العاب الهواء والاثنين اقوياء وبيقدروا انهم يتعاملوا مع الكرات العرضيه بشكل جيد. عامه المباراه دي ديربي لندني مهم جدا بالنسبه لارتيتا ومهم جدا لماركو سيلفا. هنشوف الماتش ده ماتش هيكون مثير من وجهه نظري. يلا بينا نشوف الماتش اللي بعده والحد الممتاز والقمه اللي احنا منتظرينها كلنا. يلا بينا. واخيرا هنروح للقمه اللي كل الناس منتظراها، ليفربول قدام مانشستر يونايتد. مانشستر يونايتد الشياطين الحمر اخيرا بداوا يكسبوا، واخيرا شيشكو بدا يبين انه يقدر يحرز اهداف جميله، والراجل يعني اموريم يعني لسه هيشم نفسه. جاله مباراه ليفربول على ارضه في الانفيلد، ومحمد صلاح اللي بيعشق شباك مانشستر يونايتد كان الاول بيقولوا لا واستعصي عليه، الوقت نشوف كم الاهداف اللي جايبه محمد صلاح، معدل 15 هدف فيهم لوحده. وبالنسبه للمساهمات عامل حوالي 19 مساهمه او 18 مساهمه في مرمى اليونايتد، وطبعا ده رقم كبير جدا جدا بالنسبه لاي حد لاعب في البريمير ليج. عامه المباراه دي فيها مصاعب على الفرقتين، ما زال ليفربول بيعاني 3 هزايم متتاليه، خسر من تشيلسي، خسر من جالتا سراي، وكان خسران قبليها من كريستال بالاس وجلاسنر النجم الكبير اللي عامل موسم خيالي لحد دلوقتي في الاسبوع الثامن مع كريستال بالاس. طيب بالنسبه لارن سلوت بقى في مشاكل كبيره جدا جدا. ايبو
مش هيكون موجود. هو عاد للتمرين، لكن صعب جدا جدا يعتقد ان هو يبتدي بيه يوم الاحد وكده بالشكل ده. فعدم وجود ليوني مش قدامه غير نجم جوميز، واحنا عارفين جوميز ومشاكله. طبعا ساعات بيأدي اداء كويس جدا، لكن بقاله كتير مش فورمه ومش بيشارك، وساعات كتيره جدا اخطاءه بتبقى كارثيه وبتضيع الدفاعات. والدفاع ليفربول ماهوش ناقص، خسران أليسون اللي هيكمل الشهر ده كله مش متواجد، وعشان كده هيكون غياب ايبو مهم جدا جدا وصعب بالنسبه لارن سلوت. راين جرافنبرخ هو اللي يمكن اخبار كويسه انه هيكون موجود مع الفريق وهيشارك في الماتش ده، لانه اتدرب امبارح وهيتدرب النهارده. اعتقد ان هو هيلعب جرافنبرخ مع ماكاليستر. وعلامات الاستفهام الكبيره اللي انا اتكلمت عليها قبل كده ظهرت جدا قدام تشيلسي. مش هو خالص اليكسيس ماكاليستر، في مشكله مش عارف دماغه فيها ايه، لكن عامة نتمنى ان هو يعود لمستواه. محمد صلاح ويعني برضو المشاكل اللي حاصلة ما بيشاركش في هجوم ليفربول، ودي مش عوايده، زيه زي اي لعيب المفترض، لكن الناس ما بتعملش محمد صلاح على انه هو لعيب عادي، خاصة بعد الامكانيات الفظيعة والاستمرارية اللي ما حصلتش في يمكن خالص قبل كده غير من كريستيانو وميسي. 8-9 مواسم على استمرارية رهيبة، اهداف واسيستات. فمحتاجين ان هو يورينا شخصيته في المباراة دي. مباراة تعتبر مهمة جدا. صلاح منتشي فرحان طبعا بصعود منتخب مصر لكاس العالم 2026، وهيكون اعتقد مزاجه كويس في الانفيلد لما هيلعب على لوك شو ناحية الشمال بالثلاثة اللي اموريم بيلعب بيها، طبعا 3-4-3 زي العادة مش هيغيرها. وجود كاسيميرو وبرونو فرنانديز في نص الملعب بيخلي ان يبقى كاسيميرو هو لوحده قدام الثلاثة مدافعين، وبتسيب مساحات في الاطراف، وكمان تعتبر ثغرة ولو بسيطة في نص ملعب الشياطين الحمر. اعتقد ان ليفربول لو قدر ان هو يسيطر على نص الملعب، وده وارد جدا في وجود النجمين اللي انا اتكلمت عنهم الارجنتيني والهولندي، انهم يقدروا ياكلوا نص الملعب، وبالتالي يقدروا يمولوا فيرتس اللي بيلعب مع المنتخب. ويجي ليفربول مفيش اي امدادات، مفيش اي اسهامات. يعني الجماهير بتتمنى المباراه دي بالذات يظهر فيها فيرتس، لان عوده الانتصارات خاصه في الانفيلد هتكون مهمه جدا بالنسبه للجماهير وبالنسبه لسباق الدوري اللي طبعا احنا عارفين انه بيبتدي من بدري، لسه بدري جدا على الكلام بتاع البطوله، لكن مهم قوي انك ما تبعدش، خاصه بعد ما ارسنال يعني قدر ان هو يخطف القمه بفارق نقطه واحده. عامة إيساك يعني مش في أفضل أحواله. قلنا الحالة البدنية زي ما أرني سلوت اتكلم وقال إنه مش جاهز يلعب 90 دقيقة نتيجة للفترة اللي كان قاعد فيها في نيوكاسل، فترة الإعداد اللي مهمة جدا بالنسبة لأي لاعب ما كانش بيتمرن فيها. وبالنسبة للمنتخب كمان يعني خرجوا من تصفيات كأس العالم وهيتفرجوا عليها على شاشات التلفاز، فطبعا مهم جدا يعني التهيئة النفسية لنجم الكبير السويدي المكار البكار، وكمان التهيئة البدنية للمباريات. يعني مهم جدا بالنسبة لإيساك ان هو يظهر كمان بالشكل الكويس، لكن ما اعتقدش ان هو يبتدي المباراة دي. ايكيتيكي اللي جاهز بدنيا هو يكون افضل في وجود خاجبو وتألقه مع المنتخب، يعني يقدر ان هما الاثنين كانوا رابطين كويس مع بعض. في وجود صلاح وسوبوسلاي هيكون متواجد. هنا في حكاية لازم نتكلم عنها، فيرتس سوبوسلاي وورا هيكون فريمبونج. يعني اعتقد فريمبونج في المباراه دي يبتدي على حساب برادلي. الاثنين بيعملوا مشاكل دفاعيه، فبالتالي هو لازم يدورهم، وكيركس لسه ما اداش بالشكل الكويس، ودي هتكون الثغره اللي ممكن يلعب عليها اموريم. يعني اموريم عنده حته كويسه انه بيقرا الملعب، ممكن يحط امد ديالو مخصوص علشان كيركس. وطبعا امد ديالو لو هو جاهز وفورمته هياكل كيركس وهيعمل عليه احلى شغل. وطبعا منتظره جماهير الشياطين الحمر في المباراه دي بالذات من الاثنين الجامدين جدا امبويمو وكونيا، الثنائي الرائع، ان هم يعملوا شغل من تحت شيشكو،
خاصة لو أمد ديالو معاهم هيقدروا يدوا دفعة كويسة جدا جدا للفريق. هيكون على أموريم إن هو يختار ما بين كونيا وميسون ماونت، لكن الصراحة من وجهة نظري التنوع اللي عند كونيا إنه يقدر يلعب كراس حربة ويقدر إن هو يمول أكتر بكتير من ماونت، مع يعني احترامي لإمكانياته الجميلة جدا ويعني الأداء الجيد اللي بيعمله، لكن مازال كونيا عنده البنية حتى البدنية الأفضل. عامة هي دي هتكون متروكة للنجم البرتغالي أموريم يضحي بواحد من الاثنين في التشكيلة على أساس إمبويمو حاجز مكانه ناحية كيركس زي ما اتفقنا مع أمد ديالو، يقدروا يعملوا ثنائية كويسة الناحية الشمال، ويكون ميسون ماونت أو كونيا من ناحية اليمين. لكن هيكون مهمة خرافنبرغ إن هو يغطي على المكان ده. لو ماكاليستر نجم الأرجنتيني ماكا في حالته هيدي الفرصة لراين خرافنبرغ إن هو يغطي على كيركس، وبالتالي ما يبانش الثغرة دي. ما زال في حظوظ لمانشستر يونايتد، ولو كنا اتكلمنا على الاكسبكتد جولز بالنسبة لمانشستر يونايتد في كل مباراة نسبة عالية، وفي كل مباراة في كور جيدة بتتلعب وباين ان في بصمة للنجم البرتغالي، لكن النتائج لحد دلوقتي مش جيدة والجماهير مش مبسوطة. طبعا لو بصيت على الجدول هتلاقي ان طبعا عندهم حق ما يتبسطوش من اداء بعد الصرف الكبير ده. شيشكو اعتقد هيكمل. في مشاكل دفاعيه هنا، في مشاكل دفاعيه هنا، مفيش حد احسن من حد، لكن ليفربول بيفتقد الحارس الامين اليسون بيكر، ما تنساش النقطه دي ونقطه مهمه جدا. بينما الاثنين حراس في اليونايتد يعني حتى بايندير قبل ما يقعد على الدكه كان بيأدي اداء يعتبر جيد. مامارداشفيلي يعني ممكن ان هو يأدي اداء كويس. بالنسبه لحظوظ الفريقين نقاط القوة بالنسبة لليفربول واضحة. لو صلاح في مزاجه وروقانه هيقدر انه يمول ويلعب زي ما هو عايز من ناحية شمال بتاعة اليونايتد، وفي نفس الوقت الناحية التانية برضو الناحية الشمال بتاعة ليفربول أمد ديالو لو فايق وفي حالته هيقدر ان هو يصنع شغل كويس جدا، خاصة في وجود شيشكو اللي بيتحرك بشكل إيجابي دايما في منطقة الجزاء. الناحية التانية دورجو على فكرة محدش يقدر ان هو يقول ان دوره مش مهم جدا بالنسبة لليونايتد وتواجده، ولما بيتصاب بتبقى مشكلة من ناحية شمال اليونايتد. بيقدر ان هو يصنع الفارق ومهم جدا تواجده. انا من وجهة نظري ان ليفربول اقرب الى حد ما للفوز، لكن ما زال المباراة دي هتكون محتفظة باسرارها وهتكون فعلا شيقة. ولو انت بتتفرج عليا وشاحن ب5 جنيه تقدر تقول لي رأيك، مفيش مشكلة، سيبك من الكوتش ده. عندي في ملعوبة بودكاست مستني آراء الجميع، ويعني لو وصلت لحد هنا أتمنى أنك تدعم القناة بالشير واللايك، وطبعا زي ما اتفقنا كومنتك الجميل، واشوفكم على خير. البريمير ليج هنا في ملعوبة بودكاست، معايا محمد القاضي غير. سلام.